السلام عليكم واهلا وسهلا ومرحبا بكم مع اختكم انتصار في مغامرة جديده. المهم كل فيديو غادي تفرجوا فيه غادي يكون احسن من اللي قبل منه. المهم اليوم باقيين مستمرين المغامرات ديالنا في شرم الشيخ، واللي هو كتوقع كما كنقولوا البحر الاحمر اللي من اروع ما يكون. اليوم المهم تشوفوا انتصار المكتشفه الصغيرة دايرة sac à dos محمله هازه ال matériel ديالي كله، لانه كيتسناني واحد ال guide غادي نمشي اليوم. غادي ندير واحد مجموعة تاع les activités في الصحاري ديالهم، الصحراء اللي قريبه لشرم الشيخ تقريبا بنص ساعة ديال الطريق، تقريبا ربما شي كدا 20 كيلومتر. Alors فضلت انا تجيني صعيبة انني ننظم شي activité بحال هكا. Alors بديت كنقلب نبقشش حتى لقيت واحد كما كنقولوا واحد le pack اللي فيه بزاف ديال الحوايج واعرين، يعني تجارب اللي كنحماق عليهم. اول حاجة غادي يكون ال quad، غادي يكون الركوب على الجمل في الصحراء، غادي يكون سهره فولكلوريه بدويه. شنو عاوتاني؟ المهم كاين بزاف د الحوايج ان شاء الله اللي غادي نديرهم كلهم في هذا اليوم هذا. تقريبا شي 5 دقائق وغادي يوصل، لانه كما قلت لكم كنمشيو groupe، كيبدا يهز كل مثلا جوج ثلاثة الناس من اوتيل مختلف. يعني مثلا انا يعلم الله شحال من واحد غادي معايا في هذا الاوتيل، كيمشي غادي يدوز اوتيل اخر، وهكذا تتوالى الاحداث. المهم انا غادي نبقى نتسنى هنا في ال réception على ما يوصل. شكرا. Hello. انتصار. شكرا. عرفتي طلعت لقيت كل شيء assorti معايا. شوف الخاميه assortie، coussin assorti، هذيك ماشي ماشي. المهم جاو دابا، باقي بانت ليا الكاميونات كما كتشوفوا باقي ما عامراش، فيها غير شي couple، وهذا عاد باينة غادي ندوزو شي اوتيل اخر باش غادي نهزو الباقي. عاد كما قلت لك عندنا تقريبا شي نص ساعة يمكن. المهم ها نتوما تقريبا راه وصلنا، راه يبان لكم سفاري مكتوبة تما. هادو هما الجوج اللي غاديين بهذا ال groupe هذا، هما اللي مكلفين بتنظيم هذه الرحلة هذه. شتي جا هكا في الخلا والقفار، شفتوا الطريق لا حرارة كطنطن. المهم انا دائما sac à dos ديالي شفتوا ما كيفرقنيش، هذا هو اللي كنهز فيه ال sanitizer، نهز فيه l'écran، نهز فيه الماء، نهز فيه هكا شي collation خفيفة هكا. واخا normalement انا داخل عندي عشاء بدوي. المهم انا متحمسة بزاف بحال داكشي اللي كنشوف في الافلام. وهنا يجينا دابا باش غادي نديرو ال quad. ال quad هو الاول باش غادي نبداو. حاجة اخرى نقولها لكم اللي عجباني بزاف بزاف بزاف، تقريبا كاع هاد les activités وهاد الخرجات وهادشي اللي كندير. المهم انا كيف ما وعدتكم راه مازال الا باغيين تفاصيل بزاف على هاد السفرية، كيفاش كنظمها وكيفاش كن programmer كلشي بالتفاصيل، غادي نشاركها معكم. اول حاجة هو انه بزاف الامور اللي عندها علاقة بالسياحة كتكون sécurisée، يعني ما تخافوش منها. عندهم هنايا ديك الشرطة السياحية دايرة شوية مزيره بزاف، يعني اي بلاصة مشينا ليها كتلقاي الشرطة السياحية جوج ثلاثة طوموبيلات واقفين كيسولوا التصاريح، شكون اللي معاكم، شنو جنسياتهم، من اين اوتيل هزيتوهم، فين غاديين. المهم يعني هذه من اكثر الحوايج صراحة اللي عجبوني، هو انك كتحسي يعني اي حاجة عندها علاقة هنايا بالسياحة ما كيلعبوش بها. يعني شي ولا ملثم ومنضادر. شوف شي اجواء، عرفتي هاد الاجواء واعرة. شوفوا انايا جدا هذوك ابطال النينجا. هادشي شدني واحد ال fou rire ما نقولش لكم. عاوتاني هاد l'expérience ديال السفاري top واعره. نتوما هنايا كيفاش وجدوا هاد ال quad هذا، لانه كما شفتوا معايا groupe كبير اللي كاين هنايا، جاو بزاف les camionnettes في الاخر، تقريبا شي يقول شي total ديال ربعه. صافي دابا كيوجدوا في les quads وهذا باش غادي نخرجوا دقه واحده. Listen to me, guys, please. You know how to drive and you know our program tonight or today. Okay, first time all together come with guide because you have in desert you have a two stop. ها انتم الاستعدادات الاخيره، عطاوني دابا ال casque، غادي نبداو ان شاء الله السفر ديالنا. مستعدة. البدويين هنايا. عرفتي لقينا زعما واحد العالم اخر، زعما في هاد صحراء شرم الشيخ عالم اخر يناديكم. المهم دابا جينا، ما عرفتش شنو ال programme، شنو غادي تكون جلسه. المهم انتم تشوفوا معايا، ها انتم كاينين هاد الخيمات هادو هنا فين غادي نجلسوا. حياكم الله، شرفتونا من وين ما كنتم، الله يحييكم. شكرا، بارك الله فيك. دايرين لنا drinks. شتو هما البدويين، شو ديك البنيته لابسه بحال قفيطين، شتوها صغيره. Drink water, Fanta, Cola, 7 Up, extra. €2, $2, 100 Egyptian. Welcome. جابوا لنا الشاي ديال الضيافه، شكرا. كركديه؟ كركديه ب 150 وحاجه ساقعه ب 150 ومية ب 200. انا ناخذ الكركديه، شكرا. خديت انا الكركديه، مشروبي المفضل، كيعجبني الكركديه. I'm not forget. I give you الحرارة واو لا يمكن. شوفوا هنا مضلين بعد هاد الخيلات هادو. هي الاجواء الحاليه، كل شيء داخل بالتراب وبالماء والحراره، كل شيء، العوامل صعبة شويه. نتوما هادو هما الخيام كيفاش دايرين. شو هنايا البوطه ديالهم كي دايره. Not forget me, okay? Okay, in Rome. وقع لي واحد الموقف، زعما الحمد لله انه سبق لي déjà عندي expérience في ال quad وفي هذا ال buggy وهذا التخربيق هذا. هذاك ال quad اللي عطاوني، واحد اللحظة قال لك خاصنا نوقفوا في هذه البلاصه. جيت انا نفراني، ما لقيت يدي والرحمة ما كيفرانيش. صدقت اش درت؟ اضطريت دغيا، الحمد لله كانت واحد الوسعه حدايا، خرجت ليها وبقيت غادا وكن dégrader في الفرانات، لان normalement عندك هنايا جوج. كتبقيت غادا كن dégrader في واحد الوسعه باش ما نصدقش هذاك ال groupe اللي مورايا يصدق داخل فيا وانا نبقى غادا كندخل في هذوك اللي قدامي. صافي بقيت غادا كن dégrader، وكان شوية ديال الحجر، كنميل هذاك ال quad هكا شوية شوية شويه، حتى الحمد لله وقفته. صراحة بعض المرات كيكونوا هاد اللعبات risquées، فلهذا ما عمركم تخرجوا مع ال groupe قبل ما تجربوه، خصوصا الا كانت اول تجربه ليكم. ماشي زعما بعض المرات كيقدر يكون فيها شوية ال risque. ضروري ال casque، حيت كتشوف شي وحدين ما كيديروش ال casque. البنات نضادر الغبرة كثيره، هذا ضروري تغطيو الغبره، الغبرة الغبرة بزاف، يعني ك expérience ماشي سهله. صافي في الاخر اضطروا من هذاك اللي كنت راكبه فيه الصفر بدلوه ليا لهذا احمر. هذاك اللي كان مقيدينه هو صدق خدا الاخر وخديت انا هذا. ايوا الحمد لله عتقت الموقف في الدقيقة الاخرى، الحمد لله. وكيكونوا هذوك البدويين هنا كيبيعوا هكا عقايق، des souvenirs، شي لعيبات بحال هكا. ولكن راه صحراء، ما قالوا صحراء قاحله، صحراء قاحله. عرفتي واحد الشمس، واحد الشمس ما نقولش لكم. هنا دابا في هذا الجبل هذا مع سميتو ال Echo Temple غادي نديروا تجربه ديال الصوت. ها المهم تعيشوا معايا هاد اللعيبة هذه حتى هي. دابا ال écho غادي نديروه بكلمات شرم. شوف شوف، تعيشوا معايا هاد اللعيبة هذه كيفاش غدوز. Yes. Are you ready? Yes. We listen. One, two, three. Two, three. One more time. Ancora. One, two, three. One, two, three. Okay, last warning. جينا دابا هنايا، وصلت الفقرة ديال الجمال. المهم هو ال groupe كله جا مع الغروب، قال لك مع الغروب غادي يطلعونا في الجمال. المهم درت واحد الشدة ديالهم عجيبة باش ندير النقاب، لانه قتلتني الغبرة ما نقولش لكم. بديت كنعطس مع داك ال quad، اوف عندك عيني عيني وبداو كيدمعوا وبديت كنعطس. الجمال كيفاش جايين كيجريو، كما قلت لكم جاو ناقصين. هذاك اللي منظم الرحلة تعصب، قال لهم البارح جبتوا الجمال اكثر من الناس اللي كاينين، اليوم جايبين الجمال قلال. ايوا المهم دابا عاد باقيين كيجمعوا في الجمال، يلا جمعوا شوية هنا وشوية لهيه. وابتدأت الرحلة. من زهري طلعت انا من الاولين. ها انتم شوف باقيين هذوك كيديروا ال quad. المهم قال لك باش ديروا ال tour في الغروب، مع الغروب ديروا ال tour. عرفتي مع الغروب صراحة المنظر ولا أروع. شوفوا الشميشة لهيها. كملت دابا الجولة ديال الجمل. اللي كمل كيطلع لواحد الخيمة نيت غير حداهم تما، هي اللي غادي يديروا لنا فيها اليوم السهرة الفولكلوريه وغادي يديروا لنا فيها العشاء. المهم انا هاد الخرجه ولا هاد l'excursion اللي درت داخل فيها تقريبا كاع هاد les activités، وغادي يديروا حتى التلسكوب باش نشوفوا زعما النجوم منين يظلم الحال، حيت غنبقاو هنا حتى يظلم الحال عاد غادي يرجعونا. Alors فيها العشية كامله، ما عرفتش كي يعاود لهم هذا. المهم انا نقلب لكم كاميرا تشوفوا بعدا اول حاجة البلاصة كيفاش دايره. شوفوا الجليسات، شي جا داكشي كله غير وسط الجمال. هنا دايرين شو داك style زوين هكا ديال ما عرفت شنو هي هذيك، بحال الفران ديالهم ما عرفت شنو هو. صحراء قاحله. هادو هما les camionnettes اللي جينا فيهم. غادي تبدا اهم لقطة واللي هي هاد البدوي هذا غادي ينوض، غادي يشعل. شتو جاب هذاك سميتو العواد باش غادي يبدا يطيب الخبز. مغربيه. يا مرحبا. بارك الله فيك. الله ينور، الله ينور، تسلم ايدك. Look, you see? Guarda ragazzi, brava di lei, eh? She's beautiful. Where from? انت منين؟ From Morocco. Morocco. Yep. اهلا وسهلا. You're welcome. Thank You're you so welcome. much. You're welcome. She have experience. Clap your hand first for she, please. Panina, eh? Ti piace? Tutto come lei? Brava, applausa, clap your hand. المهم انتم بدات معاهم المغربيه، ناضوا الجنسيات الاخرين. قال لهم نعطيكم فرصه، زعما نعطيو فرصة لخمسة ديال الجنسيات مختلفين. ناضت دابا هذه اللي كدير هي طاليانيه وغادي موراها الانجليزيه. المهم ناضوا الجنسيات هكا مختلفين، كل واحد غادي يدير حقه يصايب الخبز. حدا توحشات الكوزينة وتوحشات التماره، مشيت ما ترديتهاش ليه في وجهه، قال لي تجربي، قلت ليه جرب، ها انتم الاثار ديال العجينة. توحشت نصايب الخبز، نشوف خبزتي كيفاش غادي تصدق. مش كل يوم اهو هيولع في الزباين، لو حابب هو عامل على اللي احنا فيه ده هيولع فينا احنا كلنا. مش عارف ليه نعمل كل يوم كده. دابا هنايا لواحد بلاصة اخرى، هنايا دابا فين غادي قال لك الاخرى كانت غير الصاله ديال الطياب، هنا دابا هادي صاله اخرى. شوفوا هادي زعما بحال اللي باغي يتقدى هكا les souvenirs وداكشي ديال هاد المنطقة. ما ننساش نذكر بنات مونريال و les régions، مرحبا بكم والف مرحبا في la soirée او الحفل او العراسيه اللي غادي ننظم لكم بمناسبة راس السنة ان شاء الله، اللي غادي يصادف le samedi 28 ديسمبر من 3 ل 9 الليل. راك الحيحه والنشاط ان شاء الله. مرحبا بكم جميع ان شاء الله تنضموا لينا، دايرة لكم programme اللي غادي يكون top ديال ال top. اول حاجة غادي يكون منيو مغربي اللي غادي نهضر لكم عليه بالتفاصيل. بالنسبة l'ambiance واللي هي اللي داير عليها القصة، غادي تكون ambiance مغربية واكيد مغاربيه وعربية. غادي تكون معنا فراجه مونريال اللي غادي يديروا لنا فقرات ديال عيساوه. المهم العشاق عيساوه راه اش غادي نقول لكم، كيكون واحد l'ambiance top ديال ال top. وغادي تكون معنا اكيد فقره ديال الدقة المراكشيه. غادي تكون معنا بالنسبة l'animation طيلة السهرة غادي تكون معنا دي جي فياض اللي حتى هي ما شاء الله عليها. اش غادي نقول لكم، ambiance اللي كدير في les soirées راه ما نعاودش لكم. بالنسبة للمنيو نرجعوا، اول حاجة غادي تكون معنا منيو اللي حاولت نختارو يكون بحال العرس، كنقول لكم انا عراسيه راه عرس. غادي يكون الدجاج المحمر، غادي تكون بسطيلات الحوت، غادي يكون ال gâteau marocain، les boissons، واكيد des surprises اللي غادي نخليكم ان شاء الله تكتشفوهم نهار ديال السهرة. اللي بغات اكيد تكمل التفركيس والزاز ديالها غادي تكون معنا جلسه مغربية بالبرزه مع. مع يد الحنه. غادي تكون ان شاء الله اللي باغا تنقش وداك الشيء تكمل ال look ديالها. و la salle غادي تكون من اروع les salles في مونريال، واللي هي Buffet Marina، salle اللي غزاله بزاف وجات في قلب مونريال. Alors ان شاء الله كما كنقول لكم، هذه هي الفرصه، ما تعطلوش، لان ما ديروش الغلط اللي وقع في اخر سواغي. الناس بزاف خلاو حتى لاخر لحظه، وانا كنت déjà la salle complète هذيك الساعه، ما كانش يمكن ليا نزيد حتى شي بلاصه، لان كيكون ال nombre ديال les tables limité. Alors كيكون حتى العدد ديال الناس اللي تهز هذيك capacité ديال la salle، ما يمكنش ليا انني نجاوزها. فلهذا اللي باغي ان شاء الله ينضموا لينا السهرة ديال راس السنه، هذه الفرصة ان شاء الله تحجزوا الاماكن ديالكم، ومرحبا بكم والف مرحبا، غادي تنوروني. بالنسبة للحجز تقدروا تواصلوا معايا مباشرة على صفحتي على الانستغرام، انا غادي نخليها لكم هنا مكتوبة هاد la page هادي. تواصلوا معايا ان شاء الله في les messages، وهذيك الساعة راه غادي تكملوا الحجز بطريقة سهله. We get شو هنايا المنتوجات، عرفتي على ريحه عندهم هنايا غزاله، ريحه جميلة ديال العطور. شوف كلشي على هاد الكريسيات. هذا الصالون، دابا هذا جينا للصالون. جابوا لنا هنا دابا الكركديه، كيرحبوا لنا به. شكرا شكرا. شوفوا الكركديه. شوفوا ما شاء الله، دابا منين بدا كيظلام الحال بغيت غير نوريكم. شوفوا ال décoration اللي دايرين، غزاله كتحمق كتحمق. شوف شوفوا، دابا هذا هو المدخل. شفتوا؟ صراحة expérience، احسن حاجة درت هي ما ترددتش باش نبوكي نحجز فيها. المهم انا زعيمه زعيمه في هادشي صراحه. فاش كنسافر، اللي جاتني في الطريق هكا شي activité جاتني، واخا نكون مخلوعه منها، كنقول انتصار، فرصة الفرصة فرصة لا تعوض انتصار. المهم هذه صراحة عجبتني بزاف، وحتى bien sûr كنقرا دائما ال reviews، الناس شنو كيقولوا. لقيت ان الناس كيشكروا، زعما ملي كنلقى الناس انهم كيشكروا مثلا هاد l'agence ولا هذا اللي كنظم، صافي كنزعم. اللي كيسولوني انتصار واش مثلا شكون اللي كيعاونك انك تنظمي السفريات مثلا، alors ما كان البحث كنبقشش، نمشي نشوف مثلا، نمشي كنقلب في جوجل، كنشوف تيك توك الناس اش كيقولوا، في انستغرام مثلا اي بلاصة طلعت ليا كنقيدها كنوطيها، اي فيديو طلع ليا تاع شي مطعم، تاع شي activité، تاع شي بلاصة اللي مميزة ولا هذا، كنوطي كنوطي كنوطي. و bien sûr كندير الابحاث ديالي حتى في جوجل. شنو عاوتاني بالنسبة للحجوزات مثلا، بالنسبة لل transport مثلا، نقول لكم انا هنايا في سميتو على ود مصر، كنصحكم اول حاجة باوبر، لانه كيبقى مضمون وما كتكونش التعامل بينك وبين السائق. Alors الفلوس كيتقطعوا directement من la carte crédit ديالك. حاجة اخرى عاوتاني، شنو؟ لا لا لا، كان بغيت نتفكر. و les taxis دائما راه كيكون عندهم مثلا الا كانوا تابعين لهذا، كيكون شرطه السياحة هي اللي كدير لهم واحد ال barème باش ما يتجاوزوش. ولكن دائما في الاماكن السياحية هذاك الشيء كيكون شوية نقول لكم مقنن، يعني كيخافوا ما يقدروش مثلا يزدحوكم شي زدحه، ماشي بحال الشوارع العاديه. هذيك القضية شوية كيبقى مشكوك فيها. وصل دابا هنايا وقت العشاء، شي دايرين open buffet. شفتوا الطريقة ديال الشوا ديالهم؟ المهم انا غادي نشوفو من قبيلة هو كيشوي. شوفوا دايرين هنايا الشوا، كلشي على الفاخر. شوف الله، عرفتي على ريحه طالعه، ما نقولش لكم. المهم هنايا كتهزي طبسيلك وتهزي معلقتك. مشاوي مشاوي على، شوفوا شوفوا الهلال. دايرين هنايا الروز، الله، الروز بالشعريه، الله، عشقي عشقي، بسم الله. هنا دايرين البطاطا بخيز بحال المرقه هادي، لا شكرا. ندوزو هنايا دايرين ال salade، شوية ال salade هنايا، thank you. دايرين الدجاج والكفته مشويه، لا شكرا. هنايا هذا هو داك الخبز اللي طيبت قبيله، عقلت عليه. ناخذ هذاك الخبز اللي طيبت قبيله، ضروري خصني نذوقو. صافي، ودايرين هنايا شفتو الموضة، دايرين داك اللعيبات. وهذه هي العشيوه ديالي. شوفوا لي بعدا الطبيله، هادشي واحد الجلسة واعره. شو صراحة الاجواء صراحة رائعه، الله يديمها يا ربي، لك الحمد والشكر. او بدا العرض دابا ديال التنوره مع العشاء، بدا العرض. غادي ندوزو دابا زعما رقصة بدوية. قال لهم نوضوا تشطحوا معاهم. يلا ماشي وسيم، يلا يا sister come on. اغانيهم، سمعتوا الاغاني كي دايرين. يبدا دابا ال fire show. طفاو الضوء، واو طفاو الضوء كله. اش غادي يبدا ال show ديال العافية، نشوفوا كيفاش دوز هاد الاجواء هادي، باينة شي حاجة محمسه. مسألة العشاء، شوفوا فين جايين، غادي تكون خاتمتها مع التلسكوب. شوفوا جينا دابا غادي نهبطوا لهنايا باش غادي تشوفوا معايا واحد اللعبة هنايا، ما خلاو تا ظلام الحال كامل، شفتوا السما كلها كحلة. قالك خاصنا ضروري نطفي الفلاش باش يقدروا الناس يشوفوا. غادي نشوفوا قالك القمر والنجوم. Yeah. سبحان الله. Would like to give you information if you would like. Wait. شوفوا كيفاش كيبان القمر، سبحان الله. 100 هذا القمر. 85,000. واو. ثاني telescope. The second telescope we going to see the planet Saturn with ring round it. Okay، هذا عجيب صراحه، واو. زوحل بعيد مليار. الصورة مش شفت. Okay، بلا غادي نجيو نشوفوا الحاجة الثانيه. واو، هذا كوكب زحل. واو، اول مرة صراحة نقدر نشوف هكا شي حاجة بحال هكا. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، سبحان الخالق. اول مرة في حياتي غادي ندير شي تجربه بحال هكا. عرفتي، شفت القمر اول مرة نشوفو هكا قريب بزاف هكا، سبحان الله العظيم. وكوكب زحل خلاص عاوتاني شكل تاني. وصل وقت العودة ومسخينة يا لاله ومسخينة يا سيدي. هاد les camionnettes كيتسناونا. يا بسم الله، توكلنا على الله. العودة بعد يوم وأمسية رائعة صراحة، top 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 top. صافي، ماشي دابا غادي يمشي بحالو.